حنا كنسعاو وكنحاولوا وكنسلموا الباقي لربي، حيت ما كنقدروش نتحكموا في ال outcome، ما كنقدروش نتحكموا في النتيجه، ما تنقدروش. ولكن كنقدروا نتحكموا اننا نبداو دابا، كنقدروا نتحكموا اننا ناخذ الخطوه، كنقدروا نتحكموا اننا نختاروا اليوم ولو نكونوا better 1%. Hello tout le monde، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير ومرحبا بكم فيديو اليوم. معكم سلمى، صانعة محتوى. انا كنامن ان كل انسان قادر يبدل حياته ويبدا خطوة بخطوه. هادشي علاش حبسي التفكير وبداي تحركي. الناس بداو وصلوا وانتي باغا كتحاولي تحكمي في اي حاجة وكل détail. عرفتي شنو المشكل؟ ماشي هو انك ما عرفتيش شنو بغيتي، ولا انك ما عندكش الوقت، ولا ما مستعداش، او الظروف. المشكل هو انك كتفكري بزاف، كتخططي بزاف، كتدرسي كل حاجه، كل صغيرة وكبيره. الناس بداو وصلوا، الناس جاتهم فكرة موراك وداروها ووصلوا وبداو كيعيشوا حياة احلامهم، وانتي مازال تتفكري، تطمحي انك تعيشي حياة احلامك. باقا كتسناي النهار المثالي، الوقت المثالي اللي عمره ما غادي يجي. من هادشي كامل بغيت نقول لك ان النهار المثالي عمره ما غادي يجي، وعمرك ما غادي تحسي براسك انك مستعدة 100% واخا تدرسي كل صغيرة وكبيره. راه ما جاتش بانك تكوني عارفه كل شيء، انك تكوني دارسه كل شيء، انك تكوني عارفه كل شيء عاد تبداي الحاجه. بداي وتعلمي في الطريق، دخلي عليها. انا ما عرفتش بالضبط شنو كيمنعنا، واش الخوف من الفشل او لا ان انسان كيبغي كلشي يكون perfect، انسان تيطمح للمثاليه. هذا ماشي عيب، ولكن هذا كيمنعنا اننا نعيشوا حياتنا، كيمنعنا اننا نكونوا حنا، كيمنعنا اننا اولا تيفرض علينا اننا نتقبلوا شي حوايج حنا ما باغيينش نتقبلوهم. بداي، ولا طحتي عاودي بداي الرحلة من جديد، ولا طحتي عاودي بداي الرحلة من جديد، الا فشلتي وطحتي عاودي بداي. ودخلي لبالك ان كل مرة كطيحي او لا كتفشلي او لا كتخسري، هادشي كيخليك تكتسبي خبرات كتقرب عليك المسافات. وحنا المسلمين ما عندناش شي حاجة سميتها سعيت وسعيت وسعيت ما وصلت لوالو. عمر النتيجة ما كتكون zéro. حنا كنسعاو وكنحاولوا وكنسلموا الباقي لربي، حيت ما كنقدروش نتحكموا في ال outcome، ما كنقدروش نتحكموا في النتيجه، ما تنقدروش. ولكن كنقدروا نتحكموا اننا نبداو دابا، كنقدروا نتحكموا اننا ناخذ الخطوه، كنقدروا نتحكموا اننا نختاروا اليوم ولو نكونوا better 1%. وديري في بالك وعمرك ما تنسي ان حتى حاجة ما كتضيع، l'effort، ال ups and downs، كاع داكشي حتى حاجة ما كتضيع. هادشي كامل كيقربك لداكشي اللي انت باغا توصلي له. ولا كنتي باغا ديري شي حاجة وبديتيها وما صدقاتش ليك، وعاودتي بديتيها وما صدقاتش ليك، بغيتك تعرفي انا داك l'effort اللي حطيتي في داك الشيء ما ضاعتش، واخا ما وصلتيش لداك الشيء اللي بغيتي. التعب ديالك عمره ما كيضيع. الا كانت هادي تعبتي عليها وسعيتي عليها وعييتي وسهرتي وما جاتش، قدر الله ما شاء فعل. الحاجة الا ما جاتش عرفي بان فيها خير ليك، وان التعب ديالك عمره ما كيضيع. هاد الحاجة اللي انت تعبتي عليها وما جاتش، عرفي داك التعب ديالك ما غاديش يضيع، غادي يمشي ل stock. Donc هاد الحاجة عييتي وما جاتش، الحاجة جاية غادي تجي ميسرة، غادي تجي ساهله، ما غاديش تحسي بها، غادي تنزل عليك من السما، غادي تقولي يا ربي كيفاش. الحمد لله. واش انا متاكدة انا فايته طرات ليا، انا متاكدة كل واحد فايت طرات ليه، ولا تكون غير حاجة بسيطة، كتكوني سعيتي لشي حاجة، درتي اللي بجهدك وما جابش ربي، ولكن كتجي حاجة واحدة اخرى كتنزل عليك من السما ميسرة من مولانا. لان ربي كيقول، قال الله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. كيوهمك الشيطان أنك غادي تبدا من ال zéro، كيوهمك أن داكشي اللي درتي مشى، أنا هاد الحاجة اللي غادي تعاود تبدا غادي تبداها من ال zéro. ما كاينش ال zéro، عمرك ما غادي تبدا من ال zéro. من حدك كتحاول، من حدك كتسعى، عمرك انت ماشي في نقطة ال zéro. انت في 1، انت في 5، انت في 10، ما عرفتش شحال المسافة اللي ضربتي، ولكن عمرك ما انت في ال zéro. الشيطان كيوهمك انك غادي هاد الحاجة ما صدقاش، غادي نبدا حاجة واحدة اخرى، بديت من ال zéro، غادي نعاود ثاني again and again، ولكن عمرك ما كتبدا من ال zéro. الا سمح الله وطحتي وما قدر لكش ربي انك تاخذ داكشي اللي انت بغيتي، دير في راسك ان عمرك ما كتبدا من ال zéro، لان الله قال ان لا نضيع من احسن عملا. داكشي اللي درتي ما عمره ما تيضيع، داكشي اللي تتحطو، l'effort اللي كتحط، الوقت اللي كتحط، داكشي كامل اللي تتعجنو باش توصل داكشي اللي بغيتي، عمرو ما كيضيع. اذا. نبداو، مبقاوش نقولوا الظروف، انا خايف، انا ما عنديش، انا خصني، باقي بلاتي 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 بلاتي. C'est vrai، c'est vrai، وانا معكم وانا دايزه من هادشي وانا حاسه بهادشي وانا كنمر بهادشي دابا. ماشي غا انا كنحاول كل نهار انني ندير داكشي اللي بغيت بهادشي اللي عندي، وكنحاول انني نطور راسي ونكون احسن، the best version of myself. كنحاول كنسعى وكنحاول، والنتيجة كتجي من عند ربي. انا ما عندي حتى علاقة بالنتيجه، انا لا حول لي ولا قوة في هاد ال côté. ولكن ليس للانسان الا ما سعى. كل واحد فينا دابا وانا تنهضر طاحت له شي حاجة في بالو، ما عرفتش شنو بغيتي دير، ما عرفتش لاش بغيتي توصل، ولكن نهضروا ونعطيو امثله. بغيتي دير création de contenu، بغيتي تبدا business، بغيتي دير trading، e-commerce، ت investir في شي حاجه. كل واحد وعلى حسب جيبو، كل واحد على حسب عقلو، كل واحد على حسب شنو تيعجبو. هذيك الحاجة اللي انت دابا كتفكر فيها وانت كتشوف فيها، دخل عليها، دخل عليها بالفاتحه، دخل عليها بسم الله، دخل عليها بتوكلت على الله، دخل عليها بداك الشيء اللي عندك، دخل عليها، فهمتي؟ حط راسك فيها. كاينه واحد ال quote كتقول: "make it exist first، you can make it good later". يعني خليها تكون دابا، حطها في حياتك، make it exist، like bring her to الوجود، جيبها للوجود، خليها تكون في حياتك، جيبها، like فهمتيني؟ من بعد حسنها، من بعد طورها، من بعد تطور انت وياها، من بعد وانتم بجوج غادي parallèle حتى غادي توصلوا l'objectif، حتى غادي توصل l'objectif ديالك. But make it exist first. اعطي راسك داكشي اللي كتستاهل، اعطي راسك الحياة اللي انت كتمنى. بدا تعيش، عيش. عشان نتسناو تنعيشو؟ عارفه، à part هادشي كامل كاين حوايج اخرين كيمنعونا من هادشي. يمكن عائلتك، يمكن خوفك من نظرة الناس ليك، يمكن الظروف، الوقت، ما عرفتش. ولكن الانسان ملي كيبغي شي حاجة كيحاول ي make it exist، like كيدير whatever، ال weekend، في ساعة في النهار، ينقص من النعاس ويزيدها فيها. لا، it's صعيبه، صعيبه، ولكن عطي راسك شنو كتستاهل، عيش حياتك. كل نهار حنا كنعيشوه هو كيقربنا لقبرنا، وعندنا حياة وحده، علاش ما نعيشوش؟ علاش ما نطمحوش؟ علاش ما نحقوش؟ علاش هما ماشي انا؟ باش احسن مني هما؟ شنو عندهم ما عنديش؟ عندهم عقل، عندي عقل، عندهم connexion، عندي connexion. كاينه يوتيوب، دير online courses، عندك فلوس، investir في راسك. كاينه بزاف الطرق، بقات بانك انت تبغي. يمكن هادشي كامل وانت باغي وكطمح، وانا كاين بزاف الناس اللي باغيين ولكن ما كيسعاوش داكشي اللي باغيين. كاين فرق بين انني انا بغيت، انا كنحاول، انا كنطمح، انا كنخطي خطوات للامام باش نوصل داكشي اللي بغيت. كاملين باغيين، شكون كره؟ ها شكون كره يكون لاباس عليه؟ شكون كره يكون فرحان؟ شكون كره يكون healthy؟ شكون كره يكون عائلته حداه وهو la vie belle؟ شكون كره؟ حتى واحد. كاملين كنطمحوا للكماليه، كاملين كنطمحوا لحياه زوينه، كاملين كنطمحوا نكونوا عندنا كل شيء. علاش لا؟ ولكن واش كلشي عنده كلشي؟ لا، ماشي كلشي عنده كلشي. هذه هي النقطة اللي كتصنع الفرق وسط هادشي كامل. هاد الهضرة كما قلت لكم في الاول هي ليا وليكم ولاي واحد محتاج يسمعها. كنتمنى هاد الفيديو يطلع في نهار شي واحد محتاج يسمعو ويعاونو، يفيقو، يشجعو، يعطيه شوية ال passion، شوية ال light، ان it's never too late، jamais trop tard. Maybe كنحسو براسنا il est trop tard، داز بزاف الوقت، انا ضيعت وقتي، بقيت نفكر، نخطط بزاف، mais jamais trop tard. ديما ديما عندنا الوقت، ديما عندنا فرص، محد نفسك كتطلع وتهبط. بداو صافي، take action. ما بين الحياة اللي انت باغي وانت فين دابا. اكشن، الفعل. ما بين الحياة اللي انت باغا تعيشيها وانت فين دابا. اكشن، الفعل. Take action واستمري وصبري وخدمي وسعي وسلمي لامرك ربي، ومعمرك ما تحطمي، وعمرك ما تقولي ان الفشل غادي يحبسني، او الفشل غادي يخليني نبدا من ال zéro، او الفشل غادي يهرسني وغادي يحطمني. تقدري تبكي، تقدري تصدمي، تقدري تضيعي، يمشيو لك فلوسك، ولكن المهم تتحاولي، المهم تتقربي، المهم تتحسي، المهم تتعيشي. فهمتيني؟ هي ماشي سهلة وما غاديش توصلي لها بحال هكا، never، but غادي توصلي لها. انا تايقه وامنه ومآمنه فيك وفيها وفي اي واحد كيشوف فيا وفي اي واحد فوق هاد الكره الارضية اللي تيطمح، في اي واحد باغي يوصل لشي حاجة، ومآمنه في راسي ومآمنه فيكم ومآمنه في الكره الارضية كاملة، لان اي انسان بغى شي حاجة تيوصل ليها، واي انسان قادر يبدل حياته خطوة بخطوة. فهمتي؟ حنا هما كلشي، انت هو كلشي، انت هي كلشي. اللي بغيتي غادي توصلي، اللي بغيتي غادي توصلي. كتسمعيني؟ بقات بانك تبغي، ما كنتيش باغا صافي سيري تنعسي، تقبلي حياتك، كولي ونعسي، الحمد لله والشكر لله. ماشي كلشي غادي like it's 1% صافي، ماشي 90%. نزيدكم واحد الحاجة، العقل البشري كيبغي الامان، كما كيقولوا العلماء، كيبغي الامان، وديما كيحاول يخلق لك اعذار، يخلق لك افكار باش انك تبقاي في ال comfort zone ديالك وما تخرجيش منها. Donc انا ما تلومكش وماشي عليك، على عقلك. بديت تبروغرامي في عقلك شوية بشوية، وخا يقول لك انا ما جاهزاش، انا ما واجداش، انا ما، وهذا الصوت ماشي حقيقي، هذا الصوت متنكر بانك انت اللي تتهضري، ولكن هو الخوف، وهادشي طبيعي، هذه غريزة ربي خلقها فينا. هذا الخوف كيهضر، هذا الخوف كيحاول يحميك. وكيفاش تحاربي هادشي؟ هو انك تاخدي اكشن، تبداي شوية بشوية، باش عقلك يبدا يتموتيفا، كيبدا يفرز الدوبامين، كيبدا يحس براسو انه كينجز، كيعجبو الحال. بداي صغير، قسمي الاهداف ديالك، ما تضغطيش على راسك، ما تدخليش ليها طول وعرض، étape par étape، خطوة بخطوة. اللي كتبقاي تاخدي في الاكشن وكتاخدي خطوات وتتحسي براسك انك كتحركي، انك كتغيري، انك كديري شي حاجة، الثقة ديالك في نفسك تتزاد، الثقة ديالك في كلامك كتزاد، تتولي تعرفي انا تنقولها وانا كنديرها. راجي ما غادي تقولي راسك انا غادي ندير هادي، غادي ديرها، ديما تدير داكشي اللي تتقول. بعكس الناس اللي كيغرقوا في التفكير، كيبقاو يفكروا بزاف، هادو كيزيد عندهم القلق، كيزيد عندهم التوتر، تطلع. يعني الحل ساهل، بداي ولا بخطوة صغيرة، مهم تحركي، مهم تحسي براسك انك تديري شي حاجة. نسيش ان the perfect moment، اللحظة المثالية انك تحسي براسك انك جاهزة 100%، يمكن عمرها ما غادي تجي. واللي بداو ماشي انهم كانوا كاملين ولا كانوا perfect ولا كان عندهم كل شيء واجد، الفرق هو انهم كانوا شجاعين كفاية انهم يبداو. وراك ما محتاجاش انك تحكمي في كل شيء، محتاجه انك فقط تحكمي في الخوف ديالك. والتحكم الحقيقي ماشي انك تضبطي كل شيء، هو انك تعرفي كي تخلي الخوف ما يوقفكش، وانك تكملي واخا تحسي بالخوف. كاين واحد ال quote اخرى كتقول feel the fear and do it anyway، يعني حسي بالخوف، جلسي مع راسك، حسي انا خايفة، feel the fear and do it anyway، انسيري ديريها ولو حاسه بالخوف. في الاخر النتيجة ديما كتكون زوينة على داكشي اللي في عقلك. يمكن دابا كتسمعيني وقلبك عامر وبالاحساس بالندم على الوقت اللي ضاع، ولكن بغيت نقول لك الوقت عمره ما ضاع، لان الوعي اللي عندك دابا هو البداية الجديدة، هو الحياة الجديدة، هو الشجاعة، هو الشغف، هو ال passion اللي غادي يخليك تعيشي حياتك، غادي يخليك تعيشي حياة احلامك. هو بداية حركة، بداية نضج، بداية حياة جديدة. All you need now هو to press the start button and to start doing and to start living and to start achieving your dreams. That's it. See you. كنتمنى هذا الفيديو يكون زويون، خفيف على قلبكم، يحسسكم that you're not alone، انها it's jamais trop tard، وانه ما تندميش على الوقت اللي ضاع، ما تخافيش. ما تخليش الفشل يحبسك، ما تخليش الفشل يكسرك او الخوف يوقفك. كانت معكم سلمى، كنتمنى هادشي يكون عجبكم، كان خفيف على قلبكم، ونخليكم صحة و be happy always. Bye, see you.